هيكون بعد الفاصل، ولكن دلوقتي اقول لكم انه بنك قطر البنك القطري الوطني اللي هو كان قبل كده سوسيتي جنرال رفع رأس المال الى يعني حصل اجتماع في الجمعية العمومية ومجلس إدارة وقرر ان هو يترفع رأس المال الى 10 مليارات، وايضا ده رأس المال المصدر، ورفع ايضا رأس المال الفعلي بنسبة بأكثر من 731 مليون جنيه، يعني عشان يكون رأس المال الفعلي المستغل حوالي 5 مليارات و700 أو 600 مليون جنيه. طبعا ده بيؤشر إلى حاجة مهمة جدا، وهو أنه في احتمال كبير جدا يكون في تغول، وفي احتمال كبير جدا يكون في يعني امتصاص لبنوك كثيرة جدا وشراء ومحاولة للسيطرة على السوق. الحقيقة الوثيقة دي جابها لنا الأستاذ محمد سعد خير الله، مؤسس جبهة مناهضة الأخوانة أو الإخوان في اسكندرية. الحقيقة المنظمة دي أو المؤسسة دي أو الجمعية دي الحقيقة لعبت دور مهم جدا قبل 30 يونيو، ولعبت وكشفت كثير من الوثائق وقدرت أنها تؤثر في الشارع السكندري. وهو الأستاذ محمد سعد خير الله معانا على التليفون. أهلا بحضرتك أستاذ محمد. أهلا وسهلا، إزي حضرتك أستاذ عادل وإزي جمهور المشاهدين؟ أهلا بيك. قول لي انت شايف ان الوثيقه دي اللي انت حصلت عليها زي وثائق كتيره مهمه قدرت تحط ايدك عليها قبل كده، ايه مدلول وقراءتك لهذه الوثيقه؟ بص يا استاذ عادل، في حاجه مهمه جدا. رجل الاعمال القطري محمد بن سحيم جاء من حوالي شهر ونص وقال تصريح هنا في منتهى الدلاله والخطوره، قال من يملك الاقتصاد يتحكم في السياسه. نعم. عملية البيع البنك أصلا شبه العديد من علامات الاستفهام. يمكن نعرف 3 حاجات: إن البيع البنك تم في آخر يوم عمل لفاروق العقدة، وده اللي دفع الجبهة الشعبية تتقدم ببلاغ رقم 3286 لسنة 2013. كذلك تقدمنا بدعوى قضائية رقم 65114 لسنة 76 قضائية بإلغاء القرار الصادر بالبيع لما شاب الصفقة من مخالفات ليه يا أستاذ عادل؟ لأن في حاجتين مهمين جدا جدا. ليس أعلى سعر هو من يحدد صفقات بيع البنوك. في حاجة بتقول المحفظة الاقتصادية للبنك، التصفية النهائية كانت ما بين بنك قطر وما بين بنك بي ام بي، ولا تقارن المحفظة الاقتصادية بين بنك قطر وبنك بي ام بي. دي أول حاجة. ثاني حاجة الخبرات المصرفية كعنصر بشري لا يضخها البنك. طبعا احنا عارفين ان القطريين ما عندهمش اي حاجة اصلا. حاليا البنك يملك 171 فرع ويتوسع ويتغول، وحاليا وانا بتكلم مع حضرتك في 20 فرع جداد على مستوى الجمهورية قاب قوسين او ادنى من الافتتاح. ما اعلن عن طريق مصدرنا داخل البنك ان زيادة رأس المال ل 10 مليار تمهيدا للاستحواذ على السوق المصرفية المصرية دون أن ندري وأن نعلم. بالتالي الجانب القطري يأخذنا في مظاهرات واعتصامات ومساعدة الجماعة الإرهابية الإجرامية من طريق، والطريق الثاني بيطوقنا اقتصاديا، وده اللي احنا عاوزين نحذر منه. ده دفعنا ان احنا نعمل حاجة في منتهى الدلالة كمشاركة شعبية. ان الجبهة الشعبية لمناهضة إخوانة مصر عملت حملة مقاطعة شعبية بقى لها 3 شهور لجميع فروع البنك. يعني أنا من برنامج حضرتك المحترم اللي العالم كله بيشاهده أدعو كل المصريين الشرفاء غدا لسحب مدخراتهم فورا ونقلها إلى أي من البنوك الوطنية أو الاستثمارية. نحن في كارثة ودائما وأبدا نتكلم ولا أحد يسمع يا أستاذ عادل. أنا بشكر حضرتك على هذا التحذير، وإن كنت أنا بعتقد أنه النسبة الكبيرة جدا من أسهم البنك السابق السوسيتي جنرال اللي اتباع للبنك الجديد هي كانت أسهم قطاع خاص يعني، وبالتالي أن الصفقة تمت بين قطر وبين البنك الفرنسي بالدرجة